تعرف انا نبداو من deux parties اللي لعبناهم نتاع الباسك والكاتالان، وزيد عليهم partie ليبيا. معناها رينا معناها الاطار الفني، معناها بعد ما عملنا l'analyse تاع ال trois matchs هذوما، رينا معناها كي نبداو نلعبوا ب défense 5 تقلقنا، خاطر ولينا فوق ب défense 5 ولات ال ligne نتاعنا طايحة برشا تالي، و deux pivots قعدوا وحدهم في الوسط، ولا l'adversaire بسهولة يوصلنا ال défense نتاعنا، surtout كي تبدا برشا pression، برشا des actions sur ال défense، وغلطنا وقبلنا برشا buts. كاطار الفني خممنا مليح، قلنا ضد اوغندا نبداو نلعبوا défense 4، نفس الشيء كيف كيف اليوم. الحاجة الباهيه اليوم par rapport partie اوغندا، ثم برشا mouvements في الوسط، ثم برشا معناها des mouvements lignes. قلقنا l'adversaire، علاش؟ خاطر عرفنا كيفاش يلعب، معناها خرجنا له قدام، بريسينا قدام. كل ما تمشي لقدام، تولي قدام وتدوميني انت الكره وتستحفظ الكره، كل ما تنقص ال pression عليك في ال défense وتقل الاغلاط نتاعك. جاونا des occasions راتيناهم، غلطنا في الاخر. تعرف le niveau المتوقع ديما concentré، عارف الشيء فيه معناها une faute معناها individuelle لازم تقبل بونتو. صارت اليوم، انا هذه كلها animation كاملة تحمل المسؤولية نتاع البونتو هذا، ما يحملوش معناها شخص معين. الحاجة الباهيه معناها ناخذ الحاجات ال positives ونصلحوا ال négatif اللي، وان شاء الله كل شيء معناها نراو، ان شاء الله نكونوا نتوافقوا في ال partie سينيغال ونتوافقوا في التشكيل ونتوافقوا ان شاء الله في ال résultat ان شاء الله.